عليكم الزول فلاوان، سمحوا لي على الغيبة. راني مع les commandes. تعرفوا الصيف مع العراس، ان شاء الله يكثر ربي، ان شاء الله يكثر فرحنا. اليوم ندير لكم حلوة جافة تاني. حنا عندنا في بجاية حلويات جافة معروفة بزاف عندنا. عندي حلوة ديرها بهذا ال moule هذا. نجوز المقادير وقت تخمر ال gâteau، gâteau sec toujours c'est ال moule هكا. voilà ازقل demi-sphère. شوفوا المقادير، عندي 125 غرام تاع مارغرين، عندي 3 مغارف تاع الزيت، عندي بيضة واحده، عندي كمشه كاوكاو كيف وحده هكذا 3 مغارف ولا 2.5، عندي مغرف كبيرة تاع noix de coco، عندي 2 مغارف تاع سكر glace، نص paquet خميره كيميائية، وشوية la vanille. وكنت تعيوض قبيلي ساعة غاز قلت paquet ال margarine 125 غرام، ساعة غاز نتغنجاوين السكر، ثاكم الكاوكاو ازن 3 غنجاوين، ساعة غنجاو noix de coco، ساعة غاز قلت paquet la levure، 3 غنجاوين الزيت، وحيد تمللت ذاك مليت. غادي تجمع غسل الفرينة ومن بعد نقل كنت تسينا نكمل. شوفوا البنات، هذا تاع بومبي تاع بومبينو هكذا نسموه. ندير des boules تاع 30 غرام. voilà تاع 30 غرام. شوفوا نديرها هنا. انا نكمل نديرهم في ال four يطيبو، نكملها تقرا ال four وانت، ومن بعد نقولها نسكر chocolat blanc نديكوري. شوفوا هذاك الكاطو كيفاش طاب. شوفوا انا درت هنا chocolat blanc، نديرو داخل ال moule تاع سيليكون، نديرو داخل ال four، pardon داخل الثلاجة، ومن بعد نحيو نديرو les décorations نوليو شوفوا في الطبق تقديم. نكيك وانت مي وانت يراه سكر chocolat blanc ال moule silicone، يراه في كاطو ينيز داخل اثر غير فريجيدير ديال سمير. اما راه قارنت تيدكسا décoration في هكا chocolat noir شطوح les perles، ومن بعد نقولك تيدسينا طبق تقديم. voilà les boules تاعي واجدين. شوفوا كيفاش جاو، درت لهم شوية nacré من فوق باش تجي تبريي. voilà ان شاء الله تعجبكم الطريقة تاعي، ان شاء الله كنت تعجب. décoré خصنا كاع chocolat blanc مع chocolat noir ال côté. c'est des gâteaux secs كاين علي ثنتي ويديك يربح sixième. بالمناسبة اهنئ جميع الاولياء ولا surtout الاساتذة تاني، تعبوا العام كامل. voilà تيدهدو غير صحاب sixième. العقوبة وذاك راه يسعدين وذاك راه يربح ال BEM prochainement 1 juillet ان شاء الله. صحاب الباك دارنيا غاسنيني bon courage. اما لا كتيني هذا les deux modèles، هذا petite quantité كان كاين. voilà ان شاء الله كنت تعجب، ان شاء الله كنت ان شاء الله الفرح كان الله يكثر فرحنا. الى اللقاء في الوصفات القادمة ان شاء الله.